بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. نكمل تأملاتنا في موضوع مختطفين من النار. ناخد نص يبدو شوية صعب، بس صدقوني غني جدا وممتع جدا من رسالة العبرانيين مع القديس بولس اللي بيكتب ليهود متنصرين وهم مهددين يرتدوا لليهودية. ده أساس كتابة رسالة العبرانيين. والرسالة دي طبعا تبدو للبعض أن لغتها صعبة شوية، لأنه بيكلم ناس يهود متعمقين، فطبيعي بيتكلم جزء كبير قوي من لغته وكلامه مرتبطة بالعهد القديم، ومرتبطة مش بالحكايات بس، مرتبطة كمان أساسيات الشريعة والعبادة في العهد القديم، عشان يأكد أنه النقلة دي قصدها ربنا، وأن المسيح هو سنتر العهد القديم زي ما هو أساس العهد الجديد. النص ده بيقول ايه؟ ده الحفظ بتاعكم بقى. فإذ لنا أيها الإخوة ثقة بالدخول إلى الأقداس بدم يسوع، طريقا كرسه لنا حديثا حيا بالحجاب أي جسده، وكاهن عظيم على بيت الله، لنتقدم بقلب صادق في يقين الإيمان، مرشوش قلوبنا من ضمير شرير، ومغتسل أجسادنا بماء نقي، لنتمسك بإقرار الرجاء راسخا، لأن الذي وعد هو أمين، ولنلاحظ بعضنا بعضا للتحريض على المحبة والأعمال الحسنة، غير تاركين اجتماعنا كما لقوم عادة، بل واعظين بعضنا بعضا، وبالأكثر على قدر ما ترون اليوم يقرب. فإنه إن أخطأنا باختيارنا بعدما أخذنا معرفة الحق، لا تبقى بعد ذبيحة عن الخطايا، بل قبول دينونة مخيف، وغيرة نار عتيدة أن تأكل المضادين. من خالف ناموس موسى فعلى شاهدين أو 3 شهود يموت بدون رأفة، فكم عقابا أشر. تظنون أنه يحسب مستحقا من داس ابن الله وحسب دم العهد الذي قدس به دنسا واصدر بروح النعمة، فإننا نعرف الذي قال لي الانتقام أنا أجازي يقول الرب، وأيضا الرب يدين شعبه، مخيف هو الوقوع في يد الله الحي. الحقيقة عاوز أشرح الأول باختصار وركز على معاني أساسية مرتبطة بموضوع مختطفين من النار. فهبدأ الأول بالجزء الأولاني، لأنه العبرانيين هنا 10 من 19 ل 31 اللي يحللها أو اللي يحفظها منكم هيلاحظ الجزء الأولاني رفعنا قوي بالرجاء، وبعدين الجزء الثاني خوفنا قوي من العقاب. ودي حتة الحقيقة نفسي كخدام تبقوا مستوعبينها. الإنجيل مادة إنذار طبعا، ومادة تشجيع طبعا. المسيح في كلامه بيرفعنا جدا بالرجاء ويدينا أمل هندخل السماء، واللي عمله ده يضمن لنا السماء مليون مرة، وفي نفس الوقت يحذرنا ويحذرنا بشدة جدا، لأن انتوا عارفين في الزمن ده الخط التحذيري بقى مش مقبول عند الناس بشكل غريب. اللي قابلين وجود ربنا أو قابلين المسيح عاوزينه بس اللي يطبطب ويشجع. لسه كنت في لقاء زوم مع ناس في انجلترا، فوجئت انه بيقولوا لي احنا عندنا الشباب لا يتحمل خالص فكرة انه ربنا ممكن يبقى قاضي او عقاب او هلاك. احنا لو ما قلناش المسيح بس بتاع الغفران احنا كده ما حدش يمشي معانا. قلت لهم ما ينفعش نقول حاجة غير اللي قالها الانجيل، ما ينفعش ناخد جزء ونسيب جزء، ما ده اساس هيرسز. الهرطقة معناها جزء من الحقيقة. الشيطان نفسه كان بيقول أنت المسيح ابن الله، بس بياخد الناس في حتة غلط، لكن قال حتة صح. فهنا التعليم القاصر على رحمة ربنا بس، غفران ربنا بس، الحقيقة ينتج عنه استباحة، ينتج عنه استهانة، ينتج عنه كبرياء. إنما التوازن الطبيعي اللي موجود في الإنجيل، في لغة المسيح وتعليمه، في كلام الآباء الرسل، في تسليم الآباء القديسين،
في كل أقوال الآباء النساك مش ممكن ما تلاقوش التوازن بين الرجاء والخوف. كلام واضح جدا صدقوني، وكل لما الواحد يقرأ أقوال الآباء الناس دي فاهمة صح، متوازنين جدا، يشجع يشجع يشجع، يخليك في منتهى السلام، ويخوف يخوف، يخليك خايف ربنا جدا وخايف الدينونة جدا، ويفضلوا الاتنين تحت قيادة الروح القدس، المعنيين الشعورين يقدسوك. في صلاة الكاهن يقول ردنا إلى خوفك وردنا إلى شوقك. شوفوا المعنيين، ردنا إلى خوفك، خليني أخاف منك يا رب، وخليني مشتاق لك على طول. الواحد يستغرب، لا ما تستغربش، يمشوا مع بعض. في المزمور يقول يبتهج قلبي عند خوفي من اسمك. يبقى البهجة مش بالرجاء بس، الخوف المقدس دي بهجة. أنا بقول كده ليه؟ تعالوا نبص الجزء الأولاني ده مشجع قد إيه. إذ لنا أيها الإخوة ثقة بالدخول للأقداس، having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus، بدم يسوع، طريقا كرسه لنا حديثا حيا بالحجاب، by a new and living way which he consecrated for us through the veil that is his flesh. يعني عن طريق جسد المسيح اتفتح باب السماء. المسيح فدانا بتجسده، صار ابنا للبشر لكي يعيد أولاد البشر أولادا لله ويتمتعوا بالسماء. فمن خلال جسد ابن الله اللي علق على الخشبة، اللي مات وقام، فتح باب السماء طريقا جديدا حيا بالدخول للأقداس بدم يسوع، أي جسده، وكاهن عظيم على بيت الله. يعني من هو الكاهن؟ رئيس الكهنة الأعظم ربنا يسوع نفسه. كلكم عارفين المعنى الجميل، المسيح يقدم على الصليب ذاته ذبيحة ويقدمها كرئيس كهنة في نفس اللحظة بنفس القوة. وإحنا ككهنة واخدين كهنوتنا منه، مش من هارون خلاص، من كاهننا الأعظم ربنا يسوع، ونقدم نفس الذبيحة، ذبيحة جسد ودم. فلنتقدم بقلب صادق في يقين الإيمان. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith. يلا نقرب من المسيح بشجاعة بعشم. ليه؟ لأنه قلب صادق في يقين الإيمان. True heart in full assurance of faith. طبعا كلام مشجع قوي، الدور كله على المسيح. بعدين يقول ايه؟ مرشوشة قلوبنا من ضمير شرير. يوم ما تعمدنا حصل حاجة خارجية وحاجة داخلية، عشان كده في ماء وروح. من بره مغتسل أجسادنا بماء نقد، مش ماء عادي، ماء بالروح. والروح القدس غسل ضمائرنا من الضمير الشرير، من الشر، من الإنسان العتيق، فحصل خلق جديد. لنتمسك بإقرار الرجاء راسخا. الكلمة دي مشجعة قوي. Let us hold fast the confession of our hope. يعني نبقى دايما ماسكين في الرجاء كده، يا رب احنا تبعك، احنا بتوعك، احنا اولادك دلوقتي، انت اشتريتنا خلاص، اسمك علينا، محسوبين عليك. فلنتمسك بإقرار، إقرار اللي هو اعتراف، اللي كلمة الاعتراف اللي تلاقوها في الليتورجيات، الاعتراف الأخير هو إقرار إيماننا ده معناه احنا تبع المسيح. لنتمسك بإقرار الرجاء راسخا، محدش يتهز. Let's hold fast the confession of our hope without wavering. لأن الذي وعد هو أمين. مش لأن احنا كويسين، هو وعد انه ياخدنا السماء وما بيكذبش. خلاص احنا تبعه، الروح القدس سكن فينا، وده عربون الميراث، واحنا اتولدنا ولادة جديدة، والطريق اتفتح بجسده مش بجسدنا، بدم المسيح، برئيس الكهنة الأعظم. الدنيا جميلة قوي، مش كده؟ تحسوا كلام مفرح جدا. مع نغمات الرجاء دي أنا أذكر عظة لسيدنا أنبا بخوميس ربنا يديله الصحة والعمر. كنا قاعدين نستمتع بكلامه وهو شخص مليان رجاء، فابتدى يحكي لنا عن لا تخف أيها القطيع الصغير، أبوكم سر أن يعطيكم الملكوت. ابتدى الوعظة، رفعنا في السماء، أبوكم عاوزكم معاه في السماء، عاوز يديكم السماء، سر أن يعطيكم الملكوت. حد يقدر يقف قدام مسرته؟ طب ده هو الراعي وشايفنا قطيع صغير يعني غلابة. ومن غير ما نحس، من النص التاني في الوعظة
بيعوا أمتعتكم واعطوا صدقة، اصنعوا لكم أكياسا لا تبلى، من هو الوكيل الأمين الحكيم، طوبى ويل لذلك العبد. تكمل بقية الوعظة اللي قالها المسيح. طلعنا من الوعظة مرعوبين، ايه ده الشغلة دي؟ ما هي ده كلام المسيح، ما ده اللي بنقوله في صلاة نص الليل، بدأها بلا تخف سر أن يعطيكم الملكوت، وانتهى بإيه؟ يجعل نصيبه مع عديم الإيمان. وبعدين بقى يبقى كلمة ما تخافش وتطمن مظبوطة جدا، وكلمة خد حذرك وفتح عينك وما تنامش مظبوطة جدا. هذا التوازن موجود في كل تعليم الكتاب المقدس، وعظات ربنا يسوع له كل المجد وتسليم الآباء في الكنيسة. وأي خلل في هذا التوازن خطر على أبديتنا. لأن كمان برضو خلينا أقول اللي هيتكلموا كتير عن الدينونة والعقاب الشديد والباب الضيق، الحقيقة ممكن يوقعوا الناس في اليأس. لو ما تقالش الجزء المليان رجاء ده ورجاء راسخا والذي وعد هو أمين، لو ما تقالش الكلام ده كأننا بنقول للناس روحوا يأسوا ملكوش حل. مثلا في نص تاني ربنا يسوع، أنا بوريكم بس التوازن لأن انتوا كخدام نفسي تعيشوا بالتوازن ده وتنقلوه في تعليمكم دايما. يقول لأن من سقاكم كأس ماء باسمي لأنكم للمسيح الحق أقول لكم لا يضيع أجره. إيه رأيكم في الآية دي؟ مشجعة ولا لا؟ اللي يسقيكوا كوباية مية عشان خاطري مش هيروح أجره. أجره يعني ده أنت هتديله السما على كوباية مية؟ ده إيه الدلع ده كله؟ بصوا بقية الكلام، من أعثر أحد الصغار، بقية النص على طول، المؤمنين به خير له لو طوق عنقه بحجر رحى وطرح في البحر، وإن أعثرتك يدك فاقطعها، خير لك أن تدخل الحياة أقطع من أن تكون لك يدان وتمضي إلى جهنم، إلى النار التي لا تطفئ، حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفئ. إيه يا رب، ده احنا عشمنا قوي، قلت لنا كوباية مية تدينا أجر في السماء، تقول لنا دلوقتي ده انت تقطع ايدك ولا تروحش النار، خلي بالك. طبعا قطع اليد مفهوم جدا في كل لغة الآباء، انه تقطع العلاقة مع اي شخص بيسحبك على نار جهنم. احسن لك تروح السماء اقطع، يعني تقضي عمرك تعبان في الدنيا محروم من بعض العلاقات ولا انكش تروح النار. وكلام عن النار يخوف. وعلى فكرة في مرقس 9 هيكررها 5 مرات التعبير ده، النار لا تطفأ. إذا العذاب في السماء أبدي. عشان كده موضوعنا مختطفين من النار موضوع فعلا ما نقدرش نتجاهل، إنه نصوص كتابية صريحة ومخيفة، لكنها مغلفة ومحمولة بكلام كله رجاء وكله حب من ربنا. بيقول لنا حاسبوا يا ولادي، بلاش تمشوا برجلكم ناحية النار، خلي بالكم. طب ما كتر خير إنه بيقول كده. عاوز اراجع معاكم رسالة العبرانيين الاول عشان نعرف احنا فين في الكلام باختصار شديد كده. عبرانيين جاية من هيبروز، عابر ده جد ابراهيم، فكان كعيلة يلقب ببتوع عابر، جت كلمة العبرانيين اللي هي بعد كده تحولت الى اسرائيليين نسبة الى اسرائيل، يعقوب حفيد ابونا ابراهيم، لكن ظلت كلمة العبرانيين تميزهم كشعب. عبرانيين 1 و2 بيحط المسيح قصاد الملائكة عشان يقول لنا لا لا لا، لأنه كان في يهود ابتدوا يقولوا طب نعتبره رئيس ملائكة اللي هي بتاعت شهود يهوه دلوقتي. لا، بولس بشكل قاطع في 1 و2 بيقول المسيح خالق الملائكة، فوق الملائكة، ده إلههم، لكن الملائكة أرواح عظيمة جدا بتخدم المسيح في ولاده. عبرانيين 3 و4 حطوا إله موسى ويشوع، مش دول شخصيتين مهمين قوي، فحط في عبرانيين 3 موسى و4 يشوع عشان يقول ايه؟ موسى عبد، المسيح صاحب البيت، يشوع وصلهم كنعان بس كنعان ما ريحتش، لكن المسيح يسوع الحقيقي هيدخل السماء. عبرانيين 5 و6 رئيس الكهنة الأعظم، اركن بقى هارون واركن أي حد، ده رئيس الكهنة الأعظم لأنه ليس إنسانا فقط بل هو الله الكلم. عبرانيين 7 و8 رجعنا الملكوت ملكي صادق، عشان يقول ايه؟ النبوءة قالت كده، المزمور قال أنت آتي على طقس ملكي صادق، وبالتالي أنت مختلف عن هارون ولاوي والكلام ده. ملكي صادق، ملك السلام، ملك البر، وابتدى يستفيض في الشرح ده.
عبرانيين 9 و10 مسيح العهد الجديد يأتي بعهد جديد، بذبيحة جديدة، بكهنوت جديد، بشريعة جديدة، بمذبح جديد، كله جديد في جديد. ده العهد الجديد، فصاحب العهد الجديد ربنا يسوع. وعشان كده الوعد الأخراني ده اللي خدناه كان في عبرانيين 10. عشان كده لو تلاحظوا انه هيقارن، بيقول اذا كان شريعة موسى لما واحد بيكسرها على فم 2 ولا 3 عقابه شديد قوي، اللي هيكسر شريعة المسيح في العهد الجديد هيبقى عقابه شكله ايه؟ عبرانيين 11 كلكم حافظينه، الإيمان بقى، لأن موضوع الكتاب كله كان عهد قديم ولا جديد. الإيمان، الإيمان المعروض على الشخص لما يؤمن بيه يدخل بيه السماء. الإيمان المعروض في العهد القديم ما كانش بالتجسد والفداء والأسرار الكنسية، كان بوجود الله، محبة الله، شريعة الله، اسمع الكلام، تعلق بيه، انتظر الرجاء، انتظر الحل من ربنا. اللي يمشي بالإيمان ده زي كل رجال العهد القديم داخلين السماء. الإيمان في العهد الجديد الله تجسد فدانا، ادانا روحه، فتح لنا السماء. يلا اللي هيؤمن بالإعلان ده هيكمل معاهم في السماء وكلنا نتلم هناك. عبرانيين 12 و13 آخر إصحاحين، المسيح رأس الكنيسة. في العهد الجديد المسيح هو الرأس وكلنا أعضاء، وكنيسة العهد الجديد اللي متصلة على السماء اللي مفتحة كده وليها مذبح خاص بيها لا يقدم عليه إلا جسد المسيح ودم. أنا ليه بقول كده؟ عشان أرجع تاني لعبرانيين 10، أدخل بقى في الجزء اللي فكرنا بحكاية النار، موضوع مؤتمرنا. إنه إن أخطأنا باختيارنا. هل دي كلمة على أي خطية؟ لا، خلينا نعرف سياق عبرانيين كله كان بيتكلم عن خطية الارتداد، مش أي خطية. مش بيتكلم في كذب وشتيمة وكسل في الصلاة، بيتكلم في ناس ابتدت تتراجع وترجع تاني للشريعة اليهودية وتقول المسيح مش ربنا. دي حالة ارتداد روحي تام. فقال إن أخطأنا باختيارنا بعدما خدنا معرفة الحق، يبقى رفضنا الحقيقة المعلنة ورجعنا تاني للفكر اليهودي المنغلق وكأن المسيح لم يأتي. لا تبقى بعد الذبيحة، ولسه بيقول لنا ذبيحة فتحت لنا السماء ورئيس كهنة عظيم جدا. لا تبقى الذبيحة بعد عن الخطايا، الذبيحة دي ما تخصناش خلاص. يبقى الفداء المقدم لينا مش هيوصل لينا لأننا رفضنا باختيارنا الإيمان ده كله، الحقيقة دي كلها. أخطأنا باختيارنا بعد معرفة الحق. لا تبقى بعد ذبيحة عن الخطايا بل قبول دينونة مخيف. ليه؟ لأننا رافضين الإيمان المعلن من المسيح نفسه، الإله المتجسد، الحقيقة المعلنة أنا هو الحق. لو رفضناه بعد ما قبلناه مش هنتمتع بالذبيحة ولا نتمتع طبعا بالسماء. قبول دينونة مخيف وغيرة نار عتيدة أن تأكل المضادين. كلام مش مجازي، كلام مش مجازي صدقوني، لأن هيبان في النص هنا. يبقى هنا في نار مستنية تأكل كل غير المؤمنين. ليه؟ لأنهم اختاروا رفض النعمة وداسوا. هيقول دول داسوا على المسيح، دول أصروا على الضلمة، دول رفضوا النعمة. ويا ريت مرة، ده كل موقفهم من حياتهم كان كده. غيرة نار عتيدة أن تأكل المضادين. يبقى لما نرجع نقول لا تطرحوا ثقتكم، أنا بس بعمل التوازن. قال صدقوني محدش يفقد أمله في ربنا أبدا، لأنه كانوا مضطهدين، فبعضهم بسبب الاضطهاد ابتدى يقول إيه، خلاص بقى بلاش المسيح وبتاع، احنا خلينا نعيش يومين. لا، ثقتك في المسيح انه يفتح لك السماء ما تضيعهاش عليك بعد كل اللي عملته. فبيقول قبلها في نفس الإصحاح لا تطرحوا ثقتكم التي لها مجازاة عظيمة. الثقة دي الإيمان اللي ابتديته به له أجر سماوي. انتوا تحتاجون إلى الصبر حتى إذا صنعتم مشيئة الله تنالون الموعد، لأنه بعد قليل جدا بيصبرهم سيأتي الآتي ولا يبطئ، أما البار لابد أن يحيا بإيمانه لآخر حياته، فبالإيمان يحيا. إن ارتد، واضح، يبقى ده غرض الرسالة، ده غرض كل الكلام. يبقى البار اللي بدأ الطريق بالإيمان يكمله بالإيمان يحيا، لأن الإيمان ده ممكن يوصله لغاية الاستشهاد. مش مهم الدنيا دي، مهم السماء. إن ارتد لا تصر بنفسه،
لا تبقى بعد ذبيحة عن الخطايا. أما نحن، بصوا التشجيع الحلو ده نفس الإصحاح، أما نحن كلم عياله بقى في العبرانيين، لسنا من الارتداد بعد الشر عليكم الذي للهلاك، بل من الإيمان لاقتناء النفس. إذن هو بيقول لهم كملوا إيمانكم، ثبتوا ثقتكم، تمسكوا بالرجاء راسخا الذي وعده هو أمين. محتاجين شوية صبر، كملوا. لكن إيه الارتداد ده ملوش حل غير الهلاك. الإيمان يقتني النفس. قريت جزء القديس ذهبي الفم في الموعظة على الجبل، الحقيقة يعني خوفني، قلت أخوفكم معايا حتى. في الموعظة على الجبل بيقول ربنا يسوع فإن الحق أقول لكم إلى أن تزول السماء والأرض، ده كلام المسيح، لا يزول حرف واحد أو نقطة واحدة من الناموس حتى يكون الكل. فذهبي الفم قال المسيح هنا بيؤكد إيماننا بالعهد القديم، عشان كده كنيستنا تتعامل مع العهد القديم بمنتهى الثقة، وحي مقدس. المسيح قال كده، انه كان بيتكلم عن الكتب، عن الناموس، ما اتلغاش. لكن طبعا قال ما جئت لأنقض بل لأكمل، نفهم ايه اللي تكمل، لكن مفيش حاجة بتتلغى. فمن نقض، الحتة بقى اللي تخوف، إحدى هذه الوصايا الصغرى، دي الآية اللي أول مرة أسمع التفسير ده من ذهبي الفم، وعلم الناس هكذا يدعى أصغر في ملكوت السماوات، أما من عمل وعلم هذا يدعى عظيما في ملكوت السماوات. إني أقول لكم إن لم يزيد بركم على الكتبة والفريسين لن تدخلوا ملكوت السماوات. طبعا اللي بيتابعوا الموعظة على الجبل تلاقوا كلمة ملكوت السماوات بتتكرر كتير قوي، لأنه ده شريعة عهد جديد تدخل السماء. شريعة العهد القديم تحافظ على الناس في علاقة مع ربنا، لكن هم مش مستوعبين سماء. الملكوت ده لما يجي الملك يتكلم عنه، فلما جه الملك المسيح ابتدى يتكلم عن الملكوت ويعزمنا على ملكوت. فهو مش بيوعدنا خالص براحة في الدنيا، كان بيوعد اليهود براحة في الدنيا. احنا بتوع العهد الجديد مفيش راحة في الدنيا، بس في ملكوت السماء. قال لو ما زادش بالركوع على الكتبة والفريسين مش هتدخلوا السماء. قال فيها ايه ذهبي الفم؟ قال من نقض إحدى هذه الوصايا الصغرى، يعني اللي بيستقل بأي وصية. وقال سماها الوصايا الصغرى على اعتبار في ناس هتستصغر بعض الوصايا، لأن كان قبلها بيقول اللي يغضب على أخيه باطلا يبقى مستوجب، واللي يقول يا أحمق يروح جهنم. وقال إن دي أول مرة ينطق المسيح كلمة جهنم، جت في شتيمة تبدو سهلة، اللي يقول على أخوه أحمق جهنم. طبعا ابتداها سمعتم أنه قيل لا تقتل، أنا بقول لك لا تغضب على أخوك باطل، وحطها في 3 درجات. قعد يشرحها ذهبي الفم. أول حاجة من يغضب على أخيه باطلا، ومن قال لأخيه رقق يعني كلمة ما فيهاش احترام، ومن قال يا أحمق. الأولانية يكون مستوجب الحكم، تانية مستوجب المجمع، تالتة مستوجب نار جهنم. وقال اللغة دي لغة قانونية، المسيح بيشرع وبيحط نظام عقوبات، وكل ده نابع من الغضب. اللي قال مش كفاية ما تقتلش، لا ده أنا عاوزك ما تغضبش خالص، أو تغضب الغضب المقدس اللي يصلح الناس ويساعدهم، مش في رغبة انتقام. قال اللي يستقل بدي، اللي يشوف الوصية دي صغيرة، والحقيقة أنا اكتشفت أغلب المسيحيين الشتايم دي خطية صغيرة، والغضب ده ساعات ما يتقالش في الاعتراف، دي وصية تبدو صغرى. قال اللي هينقض وصية صغيرة ورايح يعلم الناس يدعى صغيرا. كنت زمان أقول طب صغيرا صغيرا بس ندخل السماء، لا، قال يدعى أصغر في ملكوت السماوات، يعني مش هيعتبها، لأنه أصغر هنا ترجمتها ليست، وليست في اليوم الأخير يعني أنت مرفوض تماما. وقال كلمة الملكوت هنا لا تعني السماء، تعني يوم الدينونة، يعني يدعى صغيرا وآخر الكل في يوم الدينونة. فذهبي الفم قال إياكوا تستقلوا بوصية. طب ده الموعظة على الجبل عمالة تقول تطويبات، أول جملة اللي يبقى مسكين بالروح يدخل السماء، واللي صانع السلام ولاد ربنا ويعاينون الله وأجركم عظيم في السماء، وكلام مشجع مشجع مشجع. تدخل في الموعظة على الجبل، والآية اللي بعدها لو ما زادش بالركوع على الكتب والفريسيين مش هتدخلوا السماء. طب ده الفريسيين بيصلوا كتير وبيصوموا أكتر مننا، طب هنروح فين دلوقتي؟ الفريسيين ما عندهمش حب، ما بيعرفوش يحبوا، الفريسيين بيمثلوا. ادي الحتتين اللي ايه
لازم نشتغل عليه. لكن من جهة الصوم والصلاة الحقيقة المفروض نبقى زيهم أكتر. لكن حتى لو قصرنا بدي، طب ربنا يحمينا من الرياء ويخلينا عايشين قصة حب مع ربنا والناس. لأنه لو ما زادش تدين عن هذا الشكل الفريسي مفيش سم. أنا بقول الكلام ده ليه أحبائي؟ مختطفين من النار. لو حسيت بالخطورة حبيبي هتشتغل على نفسك، بتخطف نفسك من نار جهنم، لأن الموضوع سيريس. احنا عاوزين نوصل لخوف مقدس يخلينا بنخاف من الكلمة الغلط، بنخاف من النظرة، بنخاف حد يعصر، حاجات مخيفة. وعاوزين ننقل نفس روح الخوف المقدس ده لكل اللي حوالينا. ده اللص اليمين نطق وقال للص التاني يا أخي خاف ربنا. تصوروا قال له كده، لأنه لما خاف ربنا قال اذكرني يا رب ودخل السماء. أختم بالجزء بقى بتاع عبرانيين 10 اللي ابتديت بيه. إن أخطأنا باختيارنا بعد معرفة الحق لا تكون ذبيحة بعد عن الخطايا، بل قبول دينونة مخيف وغيرة نار عتيدة أن تأكل المضادين. حط المثل اللي يخالف ناموس موسى زمان يموت بدون رأف طالما في شهود على المخالفة. كم عقابا أشر. بصوا يا جماعة، في ناس مش بتحب تسمع كلمة عقاب دي في العهد الجديد، وبيقول عقاب أشر، ده عقاب أصعب من بتاع العهد القديم. هل ربنا غاوي يخض عياله مثلا؟ من حبه في عياله بيحذرهم. تظنون أنه يحسب مستحقا من داس ابن الله؟ يبقى ربنا جاي بنفسه. يعني اللي يكسر كلام موسى بيتعاقب بدون رأفة. اللي يكسر كلام ربنا اللي جالنا بنفسه وشفناه ولمسناه وحسب دم العهد ده اللي بيأثر في دم ذبيحة بيتعاقب. دم المسيح، دم العهد الذي قدس به حسب دنسا، يعني استهون به، اصدر بروح النعمة. طب ده عقابه شكله ايه؟ يخوف قوي. عشان كده هديكوا كم نص تاني بس احطهم جنب الحتة دي في محاولة لإقناع بعض الناس منكم. بلاش تشيلوا عدل الله، دينونة الله، خوف الله، عقاب الله من قاموسكم الروح، لأن انتوا بتشيلوا مع ده كله خوف الله، ومن غير خوف ربنا مش هتدخلوا السماء. ودي حيلة من الشيطان أنا شايفها واضحة جدا اليومين دول. قال يعني بنرضي الشباب اللي ايه عاوز يسمع عن حب الله بس. صدقوني مش ممكن يستقيم الحب بدون الحق أبدا. إذ هو عادل عند الله، عهد جديد، الذين يضايقونكم يجازيهم ضيقا، أنتم الذين تتضايقون يجازيكم راحة، عند استعلان الرب يسوع من السماء مع ملائكة قوته في نار لهيب. بولس هنا في رسالة تانية بيستخدم كلمة نار. ادي عبرانيين فيها نار، ودي كمان تسالونيكي فيها نار، معطيا نقمة للذين لا يعرفون الله والذين لا يطيعون إنجيل ربنا يسوع المسيح، الذين سيعاقبون. لأن في ناس برضو تقول إيه الهلاك ده نتيجة، يبقى النص غلط، نشيل الآية. يعاقبون بهلاك أبدي. لا، في جادج، في قاضي عادل ادى فرص، ادى توبة، ادى رحمة، فتح حضنه، قدم نفسه ذبيحة من أجل خلاص العالم، لكنه حقاني. سيعاقبون بهلاك أبدي من وجه الرب من مجد قوته. يبقى في نار وفي خوف وفي عقاب وفي هلاك أبدي. تعالوا نص تاني. مسيح له المجد نفسه في متى 25 بعد ما دلعنا وقال لنا سكة السما سهلة، دوروا على الجعان والعطشان والعريان، فاكرين النص؟ والغريب والمريض والمحبوس، اللي تعملوه معاهم عملتوه معاه تدخلوا السما. طب لو مش هنعمل، متى رأيناك جائعا أو عطشانا أو غريبا أو عريانا أو مريض أو محبوس ولم نخدمك؟ قال لهم بما أنكم لم تفعلوا بأحد هؤلاء الأصاغر بي لم تفعلوا. يمضي هؤلاء إلى عذاب أبدي، كلام المسيح، والأبرار إلى حياة أبدية. يبقى في حاجة اسمها عذاب أبدي، مفيش نهاية للعذاب. مش ده كلام يخوف؟ ولسه في مرقس 9 بنسمع نار لا تطفأ 5 مرات ورا بعض. عشان كده في عبرانيين 2 القديس بولس مدرك جدا، وهو أكتر من تكلم عن حب الله
اللي ورا الصليب، أكتر واحد. وأكتر واحد يمكن يتكلم عن رحمة ربنا وغرضه في خلاص البشرية. إنما يقول يجب أن ننتبه أكثر إلى ما سمعنا لألا نفوته. يعني انتبه، الكلام مهم. إن كانت الكلمة التي تكلم بها ملائكة قد صارت ثابتة. شريعة العهد القديم بيفتخروا أن الملاك اداه لموسى. كل تعد ومعصية نال مجازاة عادلة، كيف ننجو نحن إن أهملنا خلاصا هذا مقداره. يعني كان العهد القديم كان له مجازاة عادلة، حتى أن الشعب اليهودي أغلبه في سينا هلك، وأنه جالهم سبي وجات لهم أيام صعبة قوي بسبب أن هم ما التزموش بكلام ربنا. كيف ننجو نحن إن أهملنا خلاصا هذا مقداره، قد ابتدأ الرب التكلم به وتثبت لنا من الذين سمعوا. ربنا بنفسه جاي يكلمنا ويفتح لنا السماء ويعمل ده كله، ونستهون بالكلام ده، أي عقاب ننتظر. نزلت في عبرانيين، في عبرانيين 6 لما لقى ناس كتيرة ابتدت ترتد نتيجة الضغوط، قال بصوا ونحن تاركون كلام بداية المسيح. يعني ايه؟ انا قلت لكم البداية زي منهج موعظين، فلنتقدم الى الكمال غير واضعين مرة تاني اساس التوبة. يعني هنعيد تاني اللي قلناه، لازم توبة من الاعمال الميتة والايمان بالله وتعليم المعموديات ووضع الايادي وقيامة الاموات. ده منهج الموعظين في وقته. العناصر دي هي اساس منهج الموعظين لاي حد. فبيقول احنا المفروض نتقدم بقى، نطلع للكمال شوية، وهذا سنفعله. يعني هناخدكم بقى خطوة لجوه شوية. لأن الذين استنيروا مرة، اللي اتعمدوا، ذاقوا الموهبة السماوية، خدوا الروح القدس، صاروا شركاء الروح القدس، بقوا عايشين حياة قداسة بالصلاة والجهاد، ذاقوا كلمة الله الصالحة، الوعود الإلهية، وهنا بتعتبر كمان الإفخارستية، وقوات الظهر الآتي، بقت الملائكة حواليهم وليهم علاقة بالسماء، وسقطوا. سقطوا هنا من أخطأنا باختيارنا، يعني ارتدوا، باعوا ده كله ورجعوا بقى ايه للعقيدة الأخرى اللي بتنكر تجسد الكلمة. لا يمكن تجديدهم للتوبة. يعني ايه دول؟ هنعمل ايه تاني معهم؟ دول بيختاروا ينكروا الإيمان. فهنا بيقول يصلبون لأنفسهم ابن الله ثانية وشاهرونه، كأنهم استهانوا بالصليب، عاوزين المسيح يموت لهم تاني. ودي اللي بتيجي منها عقيدة انه لا يمكن نعمد مرة اخرى مهما حصل، وإلا كأننا بنصلب المسيح مرة اخرى. وده بقى مثل جميل، قال أرض شربة المطر جه عليها مرارا كثيرا، أنتجت عشبا صالحا تنال بركة من الله. يعني مطر نزل كتير قوي طلع زرع كويس، أرض مبروكة. طيب لو بعد كل المطر ده طلعت شوك وحسك، مرفوضة وقريبة من اللعنة، لأنها خدت المطر براحتها قوي ونهايتها الحريق. يبقى تاني عبرانيين عمال يحذر. ليه؟ لأن الدينونة واضحة جدا في ذهن الكنيسة، تعليم المسيح كده، الحقيقة بتقول كده، فما ينفعش انها ما تبقاش جاية على هوا بعض الناس نقوم نغير فيها. في عبرانيين 12 يقول انظروا ألا تستعفوا من المتكلم، ما تقعدوش تقولوا لا الكلام ده تقيل علينا. ليه؟ لأن هم كان بيشرح قبلها ان يوم ما استلموا الشريعة مع الجبل الناس كانت مرعوبة استعفت يعني قالت لموسى روح اسمع انت وتبقى تقول لنا بعدين، لأن كان الجبل بيرعد وزلزال ونار وكده، فاستعفوا. يعني ايه؟ مش قادرين نسمع. قال لهم اياكم تعملوا كده، لا تستعفوا، لأنه إن كان أولئك لم ينجوا إذا استعفوا من المتكلم على الأرض، فبالأولى جدا لا ننجو نحن المرتدين على الذي من السماء. يبقى التحذيرات اللي جاية في العبرانيين بإلحاح ده كله ليه؟ لأنها تؤكد إن في دينونة، وإن الدينونة مخيفة، وإن إحنا لازم نبقى منتبهين جدا ونتحفظ من فقدان الرجاء أو من الدلع في الحياة الروحية. أختم بكلمة إصدار بروح النعمة. من ضمن علامات الاستهانة أو غياب الخوف المقدس ازدراء روح النعمة. يعني إيه؟ اللي هي جت في لغة رسائل أخرى إطفاء الروح، زي لا تطفئ الروح بتاع تسالونيك، أو إحزان الروح، أو تزدري بالروح. يعني إيه؟ روح القدس بيقول لك خاف ربنا وانت تسكته، بلاش الخطية وتسكته، قوم صلي جاهد بتسكته،
صالح أخوك ما يستاهلش تزدري بروح النعمة، حاسب يا حبيبي، لأنه مخيف هو الوقوع في يد الله الحي. عشان كده ده اللي بتسميه الكنيسة، اللي يفضل دايما يزدري بروح النعمة، يقاوم الروح، يجدف على الروح، يحزن الروح، يطفي الروح، يصل إلى التجديف على الروح. التجديف على الروح يعني رفض عمل الروح القدس لنهاية العمر. مخيف هو الوقوع في يد الله الحي. لإلهنا كل مجد وكرامة إلى الأبد.